نمر الآن للفقرة الموالية من درس حساب التكامل اللي هي المكاملة بالأجزاء، وكنعتبروا دالتين U و V قابلتان للاشتقاق على مجالين I، بحيث U بريم و V بريم حتى هما متصلين على I. إذا خدينا A و B عنصرين كينتميو ل I، فإن الانتجرال أو التكامل من A حتى ل B ديال U بريم دو X V دو X dx، لاحظوا معايا غادي نزيدو عليها U دو X V بريم دو X، وغادي نقصوا نفس الكمية، يعني نقصوا U دو X V بريم دو X كذلك. علاش غادي نحصلوا الكتابه التاليه U دو X زدناها فوا V بريم دو X ونقصنا منها U دو X V بريم دو X، كوم سا كنحافظوا على نفس العدد. الوغ شنو كنلاحظوا هنايا؟ كنلاحظوا بان هاد U بريم دو X V دو X زائد U دو X V بريم دو X ما هي الا U دو X فوا V دو X الكل بريم، يعني نقدر نكتب الانتجرال تاعي على شكل U دو X V دو X بريم من A حتى ل B ناقص الانتجرال من A حتى ل B ديالاش U دو X V بريم دو X dx. وهاد الانتجرال ديال U دو X V دو X بريم شنا هي اونتر كروشي ولا بين معقوفتين U فوا V. داكوغ تري بيان. الوغ هاد الكتابه هادي ولا هاد التقنيه هادي كتسمى تقنيه المكامله بالاجزاء. فوقاش كنستعملوها؟ فاش كتكون عندي واحد الانتجرال كيطلب مني نحسبها ياك، وديك الانتجرال ما نقدرش نلقى ليها مباشره شنو هي الداله الاصليه ديالها، وديك الساعات كيكون عندي واحد الكتابه باغ اكزومبل x فوا سينوس x dx. ديك الساعات خصني نعرف شنو هي الداله u شنو هي الداله v. الداله u بحيث u بريم دو x باغ اكزومبل كتساوي سينوس x، والداله v بحيث v دو x كتساوي x. على اساس هاد الانتجرال ديال u دو x v بريم دو x ساهل نحسب التكامل ديالها. ما تخافوش، حنشوفوا دابا شي مثال. الوغ المثال اللي غادي ناخذو هو المثال النيت اللي قلت لكم، الانتجرال من صفر حتى ل بي ديال x فوا سينوس دو x dx. كنفكركم في تقنيه التكامل بالاجزاء. علاش غادي نستعملوا المكامله بالاجزاء هنايا؟ باسكو ما بايناش شنو هي الداله الاصليه ديال x سينوس x، هذه اول حاجه. وثاني حاجه كيبان لي ان كاين جداء. فاش كيبان لي ان كاين جداء اوتوماتيكيا تنقدر نفليري واحد المكامله بالاجزاء. الوغ كنذكركم دابور بشنو هي تقنيه المكامله بالاجزاء. الانتجرال من A حتى ل B ديال U بريم دو X في X كتساوي ما بين معقوفتين U فوا V من A حتى ل B ناقص الانتجرال من A حتى ل B ديال U دو X V بريم دو X dx. داكوغ. دابا شنو خصنا نديرو؟ خصنا نعرفو نختارو شنو هي هاد U بريم هادي وشنو هي هاد ال V هادي في هاد الكتابه ديال X سينوس X، يعني واش U بريم دو X كتساوي X او لا U بريم دو X كتساوي سينوس X. المهم غادي نعطيكم دابور شنو هي الطريقه يعني المنطقيه اللي كنلقاو بها شنو هي U بريم دو X وشنو هي V دو X، ومن بعد نعطيكم واحد لاستيوس واحد التقنيه تقدروا تطبقوها باش غابيدمون تلقاو شنو هي U بريم دو X وشنو هي V دو X. داكوغ. الوغ شنو لوبجيكتيف ديالي؟ لوبجيكتيف ديالي هي نختار U و V بحيث هاد الانتجرال ساهل نحسبها، يعني U دو X V بريم دو X ساهل نلقى ليها داله اصليه. كندير واحد لو بتي طابلو كنحط فيه U بريم دو X V دو X U دو X V بريم دو X، وكنشوف U فوا V بريم دو X اشنا هي على اساس شنو هي الداله الاصليه ديالها. المهم من هذا الشيء كامل خصني نختار U بريم دو X مزيان و V دو X مزيان باش هنا نقدر نحسب الداله الاصليه. الوغ دونك عندي هنايا U بريم دو X شنو هما القيم اللي تقدر تاخذ؟ اما X اما سينوس X. نبداو ب X. الا كانت U بريم دو X كتساوي X شنو هي الداله الاصليه تاعها؟ X أس 2 على 2. وإلا كانت في دو إكس هي سينوس إكس فالاشتقاق تاعها هو كوسينوس إكس، يعني أن يو دو إكس في بريم دو إكس كتساوي إكس أس 2 في كوسينوس إكس على 2. شنو هي الدالة الأصلية تاع إكس أس 2 في كوسينوس إكس على 2؟ راه ما بايناش، ماشي أوتوماتيكيا كتبان ليا. دونك هاد الاختيار ديال يو بريم دو إكس كتساوي إكس غادي نضرب عليه كروا. غادي نشوف دابا شنو هو الاختيار الثاني. إلا خديت يو بريم دو إكس كتساوي سينوس إكس، شنو هي يو دو إكس؟ هي مون كوسينوس إكس ياكم؟ تري بيان. وإلا كانت U بريم دو إكس هي سينوس إكس فأوتوماتيكيا V دو إكس أشنا هي إكس، يعني أن V بريم دو إكس هي واحد. تري بيان. إي دونك U دو إكس فوا V بريم دو إكس أش كتساوي؟ U دو إكس قلنا هي موان كوسينوس إكس و V بريم دو إكس هي واحد، يعني U دو إكس V بريم دو إكس هي ناقص كوسينوس إكس. واش كنعرف دالة أصلية بالنسبة لناقص كوسينوس إكس؟ طبيعة الحال دالة أصلية هي ناقص سينوس إكس. إي دونك هاد الاختيار ديال U بريم دو إكس كتساوي سينوس إكس و V دو إكس كتساوي إكس هو الاختيار اللي مزيان وغادي نمشيو عليه. دونك تنقولوا نضع U بريم دو إكس كتساوي سينوس إكس و V دو إكس كتساوي إكس. ديجا كنفكركم بلا فورمول ديال المكامله بالاجزاء. داكوغ. فاش كنوضعوا U بريم دو إكس كتساوي سينوس إكس وكنوضعوا V دو إكس كتساوي إكس، U دو إكس كتساوي ناقص كوسينوس إكس
و في بريم دو اكس كتساوي واحد. وتنكتبوا دائما هاد لا فراز مهمه بزاف في لا ريداكسيون. بما ان الدالتين يو في قابلتين للاشتقاق على المجال صفر بي، بحيث يو بريم و في بريم متصلتين على نفس المجال، فكنطبق لا فورمول ديال المكامله بالاجزاء وكنحصل على اي اش كتساوي ما بين معقوفتين يو في يعني ناقص كوسينوس اكس مضروبه في اكس من صفر حتى لبي، ناقص الانتيغرال من صفر حتى لبي ديال ناقص كوسينوس اكس دي اكس. وصافي. دونك شنو هي الانتيغرال ديال كوسينوس اكس؟ راه هي ما بين معقوفتين سينوس اكس من صفر حتى لبي، اي دونك كنلقاو في الاخر النتيجه النهائيه هي بي. في المثال الثاني ما غاديش نديرو نفس الطريقه، غادي نعطيكم واحد التقنيه واحد لاستوس كتمكنكم غابيدمون تلقاو شنو هي يو بريم واشنا هي في. كنذكركم دائما بالصيغه ديال المكامله بالاجزاء. الوغ التقنيه سميتها الب، بحال دوك الجبال ديال فرنسا لي زالب. المعنى تاعها هي ارك طونجونت، هذه بالنسبه لصحاب السيونس مات كيحتاجوها ارك طونجونت، سيونس اكس ما عندناش. ال هي الان، بي هي بولينوم يعني حدوديه، او هي اكسبونونسيال، و اس هي السينوس والكوسينوس. كيفاش كنطبقوا تقنيات الب؟ الوغ الا شدينا هاد ليكزومبل ديال اكس موان 1 مضروبه في اكسبونونسيال اكس، اكس موان 1 هي حدوديه و اكسبونونسيال ديال اكس كنحطوه في الكاتيجوري ديال او. شكون اللي جا قبل واش بي ولا او؟ بي جات قبل من او في الب. اي دونك دائما هذاك الداله اللي كتجي قبل من الاخرى كتكون هي في دو اكس. داكوغ، يعني في هذا ليكزومبل في دو اكس هي اشنا هي اكس ناقص واحد. داكوغ. الوغ دابا نخرجوا هاد التمرين ونشوفوا اكيل بوين د الب هادي فريمون عاونتنا بزاف. الوغ الا حطينا في دو اكس هي اكس ناقص واحد و يو بريم دو اكس هي اكسبونونسيال اكس، شنو هي او دو اكس؟ او دو اكس هي اكسبونونسيال اكس و في بريم دو اكس هي واحد. ودائما كنحط ديك لا فراس تنقول يو في قابلتين للاشتقاق على المجال واحد الين ديال الاثنان، وتنقول ان يو بريم و في بريم متصلتين على نفس المجال. داكوغ. وكنطبقوا ديك الساعات المكامله بالاجزاء. كنذكركم بلا فورمول ديال المكامله بالاجزاء، قلنا شنو هي الانتيغرال ديال يو بريم دو اكس في دو اكس دي اكس. واش كتساوي ما بين معقوفتين يو في من واحد الين ديال الاثنان ناقص الانتيغرال ديال يو في بريم من واحد الين ديال الاثنان بيان سور دي اكس. دونك هادشي اللي كنديرو هنايا. وفاش كنعوضو كنلقاو ما بين معقوفتين اكسبونونسيال اكس اكس ناقص واحد ناقص الانتيغرال ديال اكسبونونسيال اكس من صفر الين ديال الاثنان. هاد الانتيغرال اشنا هي ما بين معقوفتين اكسبونونسيال اكس. صافي. وكنحسبو مباشره، نحسب شويه ساهل، كنلقاو اثنان الين ديال اثنان ناقص اثنان. المهم من هادشي كامل عقلوا على التقنيه ديال الب، مفيده بزاف. كما تخافوش هاد الب هادي نطبقوها مزيان في التمارين.